السلطة التشريعية. شيخ علي، اكيد لك رد لانه قالت بانك لا تمثل المظاهرين. والله رد انا، خليني بس اقفي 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 اقفي. اولا الله يمليه الشيوخ اللي تقيمهم، هاي اللي قاعدة تسولف هاي وحده، اثنين معلش. خاف الشيوخ اللي جبتوهم من برا حطت لهم حمايات. اسمع يا اختي خلينا نكمل، تنطيني الحكي كلها لها ايش مكينه، خلينا نسولف. اثنين اريد اقولها بس رد على شغله واحدة، انه انا ما صرت عميل وخليت ايدي بيد الحكومة حتى ابيع ربعي او ناسي حتى هي تقيمني. اي شيخ جاي تقيمهم انت؟ بعدين ادعوك انت دعوه من اخوكم علي الحاتم، انت والمالكي على المنصة هذه. شوف من يمثل المتظاهرين، سمعنا سوالف اعلام لا تاكلون بلسانكم. حكومة انتهت ما ظلها مصداقية، بعد تطلعين تقيمين. ثلاثة اي بيت جبار شنشل اللي اخذتوه انتم وقعدتوا بالمخابرات ربعكم الايرانيين، استحوا على وجوهكم ولموا لساناتكم دحقوا. اقول لكم كلمة واحدة، والله ما نطلع من هذا المكان، لا قسم بالله بالله الله شكبره الا ننفذ اخر مطلب رغم على خشوم الحكومة ولا برلمانك. سمعتي؟ ما تقيمين انت منه علي الحاتم، لا انت ولا مالكيك ولا حكومتك. وبعدين الشغلة الاخرى والله وصلت حدا وياكم، والله العلي العظيم بعتوا العراق انتم، يا جيتوا من برا، ها ما نعرف اصلكم، لا نعرف انتم منين. كافي عاد هالسوالف اللفق، كافي عاد والله طلعتونا من ثيابنا. معلش. قانون وقانون، اي قانون؟ ولا يا سيد علي. قانون اللي يخليكم تنكون عرض النسوان بالسجون، ها قانون اللي قاعدين تجلقون بالبرلمان صار لكم دورتين انت وحكومتك، ما عرفتوا تنصفون المظلوم. كافي عاد ووصلت حدها وليها انا وكافي، انتم واحنا احنا، وخلينا نشوف انتصل. طيب المالكي يدعو الى انتخاب.